الزواج اليوم ولا واحد السؤال اللي هو كبير، واش فعلا هو شراكة حقيقية ولا غير مشروع كيجر على الراس المشاكل؟ فالناس دابا ما بقاوش كيشوفوا الزواج بحال زمان. بدات كتبان فكرة ان كل واحد باغي يعيش الحياة ديالو بلا قيود، ولكن الحقيقة الزواج ماشي تجارة ولا صفقة. الزواج هو تفاهم وصراحة وتقاسم ديال المسؤولية. فإلا كان كل واحد باغي غير ياخد وما يعطيش، هنا كيبدا المشكل. ولكن إلا كانوا جوج ديال الناس باغيين يبنيو حياتهم، فهنا الزواج كيولي شراكة تعاون، وكتعاون القلوب قبل ما تتعاون في المسائل المادية. أما إلى الدار بعقلية الربح والخسارة، غادي يدوز غير شي وقت قصير ويرجع مشروع فاشل اللي غادي يغرق الطرفين. فالمهم هو النية الطيبة والتفاهم قبل أي قرار، ولا ننسى مسألة الوعي، فالوعي الرجولي هو مهم جدا.